حمودة، فرح، أمي سارة، حمودة، فرح، سارة، قوموا. ايوه انت مجنونة شي؟ لك ايه ايه مشان تسكر. ايش في اللبس؟ بدي اشتاق وقت كنت انزل على الملعب كل يوم مع اولاد عمتي ومع قرايبيني، وبدي افتقد الاكل، حتى الاكل مع اخواتي وقت كنا ناكل. بدي افتقد عيشتي بحلب، بدنا نفتقد اني ايمت اجت الكهرباء وايمت انقطعت، ايمت اجت المي وايمت انقطعت. بدي افتقد مدرستي ورفقاتي كثير كثير كثير. bye bye حلب، bye bye مدرستي، bye bye رفقاتي، bye bye اولاد عمتي، bye bye نانتي. بدي اشتاق لكم كثير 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 كثير. نحن بنحبك يا سوريا عزيزنا. قطعت قطعة من قلبي وحطيت لك إياها على باب داري. يا بابا.